بدأ الإمام البخاري طلب الحديث في بلده أولا في بخارى، أخذ العلم عن شيوخها، ثم انتقل من بخارى إلى بلخ ليلتقي بعلمائها 600 كيلو تقريبا، ومن بلخ سافر إلى مرو 800 كيلو تقريبا، ومن مرو إلى نيسابور 140 كيلو تقريبا، ومن نيسابور إلى الري 760 كيلو تقريبا، ومن الري إلى واسط 985 كيلو تقريبا، ومن واسط إلى البصرة 365 كيلو تقريبا، ومن البصرة إلى الكوفة 390 كيلو تقريبا، ومن الكوفة إلى بغداد 164 كيلو تقريبا، ومن بغداد إلى المدينة المنورة 1530 كيلو تقريبا، ومن المدينة إلى مكة 435 كيلو تقريبا، ومن مكة إلى جدة 70 كيلو تقريبا، ومن جدة إلى عذاب بحرا 130 كيلو تقريبا، ومن عذاب إلى الفسطاط 1080 كيلو تقريبا، ومن الفسطاط إلى عسقلان 500 كيلو تقريبا، ومن عسقلان إلى قيسرية 118 كيلو تقريبا، من قيسرية إلى دمشق 400 كيلو تقريبا، ومن دمشق إلى بغداد 915 كيلو تقريبا، ومن بغداد عاد البخاري إلى بلاده بخارى بنفس الاتجاه. مجموع المسافات التي قطعها الإمام البخاري من بخارى حتى العودة إليها ما يقارب 14,000 كيلومتر قطعها الإمام البخاري ما بين المشي على الأقدام وركوب الدابة. أرى من الظلم الطعن في إمام هذا حاله.